بزاف د الناس مشاو عند طبيب السنان على الحريق ديال الضرسه اللي كان insupportable. بزاف ما قال لك خصك تقتل العرق وقتل لك العرق، قال لك هاد الضرسه خصها تتغلف. واش هاد طبيب السنان قال لك خصها تتغلف هي باش يدي الفلوس ديال la couronne، ولا فعلا خصها تتغلف، خصها غلاف باش تحميها؟ اولا هو انا فاش كتمشي عند طبيب السنان حتى تضرك الضرسه، هذا يعني ان داك السوسه اللي كانت في الضرسه وصلت للعرق، وهذا يعني كذلك ان هاد السوسه اللي كانت في الضرسه كلات من داك ال tissu اللي هو المينا والعاج، كلات منهم طرف كبير. Comme rappel، السوسه هي واحد les bactéries اللي تيحولوا الماكلة اللي تتبقى على الضراس لواحد l'acide. هاد l'acide تيبدا ياكل من الضراس وتتولي une maladie اللي هي contagieuse، maladie اللي كتنتشر في وسط الضرسه. Donc une fois الطبيب كيخصو يبدا الخدمة وينقي السوسه، ما كيمشيش يقتل العرق direct، خصو ينقي السوسه اللي هي كاينه كاملة في ديك الضرسه. Donc تيحيد ديك السوسه اللي كاينه في الضرسه، حيت الا خلى شوية ديال السوسه في ديك الضرسه، ديك السوسه تقدر ترجع، وداك ال tissu اللي هو باقي صحيح في النص ديال السنة تيقدر يتسوس حتى هو ويضيع في الضرسه كاملة. Donc تيحيد السوسه كي عاد تيقتل العرق ديك الساعة. وشنو هو قتيل العرق؟ راه درت لكم واحد la vidéo على قتيل العرق، الا بغيتو تدخلوا تفرجوا فيها في التالي، ولكن نديروا un petit rappel عليها. هاد القتيل العرق هو العروق ديالنا فاش كتوصل لهم السوسه كيكونوا تعفنوا. Donc حنا شنو كنديروا كاطباء السنان؟ كنحيدوا داك العروقه وكنعمروهم بواحد le produit اللي هو biocompatible، اللي هو طبيعي وتيتفاعل مزيان مع الجسم. Donc تنعمرو، و une fois تنساليو داك قتيل العرق كنلقاو راسنا بواحد التاج، واحد la couronne اللي هو الراس ديال السنة اللي هو الضرسه من الفوق، كنلقاوه بواحد الطريف صغيور. داك الطريف صغيور ما يقدرش يستحمل العضان، ما يقدرش يستحمل الماكله، ما يقدرش يستحمل ديك القوة اللي كنستعملوها باش نمضغو. داكشي علاش طبيب السنان شنو كيدير لها؟ كيدير لها واحد la fibre، كيدير لها واحد المسمار كيحفر عليه في داك الجدر، في داك الشيء اللي عمر اللي هو ال gutta-percha، كيحفر عليه وكيبلاصي ديك la vis في وسط السنة باش كت consolider، باكت renforcer وتعطي قوة لديك الضرسه. Une fois كي consolider ها كيدير فوق منها ديك العمارة اللي هي le composite. دابا شنو دار؟ بحال دار الساس، وتقدر داك le tissu اللي ديال الضرسه اللي بقى صحيح حتى هو يتسوس، donc نطيح في داك قتيل العرق وديك الضرسه كاملة الجدر ديالها، وخصك تحيدها ديك الساعة. Donc باش تحميها كدير لها واحد الغلاف باش كت renforcer ها وكتحميها من ديك les bactéries اللي كيدخلوا لها باش ما تعطيكش un abcès وما تعطيكش الحريق. من بعد كتغلفها. هاد الغلاف كاين جوج انواع، كاين غلاف اللي هو en zircone وكاين غلاف اللي هو en métal تيكون من الداخل والسيراميك من الفوق. Donc كتغلفها باش كتحميها وكتعطيها واحد القوة باش كتستعملها وما كتضيعش في داك le traitement اللي هو قتيل العرق. تنتمنى نكون فدتكم في هاد la vidéo، les vidéos القادمين ان شاء الله. السلام عليكم.